قصتنا النهاردة عن راجل بيحكي يعني قصته مع كفالة الأيتام. بس القصة دي يعني جسمنا هيقشعر شوية فيها لأن هي مرتبطة بولادنا، وأي حاجة مرتبطة بولادنا الحقيقة بتبقى يعني قلبنا بيبقى ضعيف فيها. الراجل بيقول إن هو في يوم كانوا يعني في مصيف هو وأسرته، وبعدين كان سايب ولاده بيعوموا في حمام السباحة يعني في حتة بعيدة عنهم شوية، وكان في أمن وكل حاجة، لكن هم كانوا بعاد والولاد كانوا عند الحمام السباحة. بعد شوية حد من بتوع الأمن لقاه جاي بيجري عليه بيقول له الحق بنتك غرقت في حمام السباحة، وإحنا معرفناش ننقذها يعني. فالراجل جري على حمام السباحة وفعلا بيقول أنا رحت لقيت بنتي طافية على وش المية وخلاص غرقت يعني. طلعناها وفضلنا نحاول ان احنا نعمل لها اسعافات وكده قبل ما الاسعاف تيجي ما قدرناش. جت الاسعاف اخدتها راحوا بيها المستشفى، الدكاترة لما شافوها قالوا له ان هي فعلا ماتت. طلع الراجل بره وبدأ يبكي هو ومامتها واخواتها، ويعني خلاص يعني البنت ماتت. بعدها بشوية جه دكتور من برضو الدكاترة اللي كانوا في الطوارئ، دخل بص عليها، نادى على باباها وهو فرحان جدا وبيبشره بيقول له بنتك قلبها رجع يدق تاني ورجعت بقت على قيد الحياة. الأب طبعا يعني من فرحته ما كانش يعني مصدق وكان مخضوض ومش مستوعب الموقف. فبعد ما أسعفوا البنت وبدأت حالتها تتحسن وترجع تاني، الدكتور اللي هو اكتشف ان البنت قلبها رجع ينبض تاني يعني، راح قال لباباها قال له انت عملت ايه في حياتك خلى الموقف ده يحصل؟ يعني ايه اللي انت عملته لربنا عشان لما يجي موقف زي ده ربنا يرجع بنتك تاني للحياة؟ ففضل الراجل يقول يعني انا بعمل خير وبعمل حاجات كتير، لكن في حسنة مخفية انا بعملها بيني وبين ربنا، وهي ان انا في أسرة فيها أيتام أنا بكفلها من غير ما أعرف أي حد خالص، يعني بيني وبين ربنا، وحاجة بعملها كده إيه يعني في الخفاء. فراح الدكتور قال له كفالة اليتيم اللي انت بتعملها في الأسرة دي هي اللي خلت ربنا يرجع لك بنتك. أنا حبيت إن أنا أبدأ الحلقة بالقصة دي لأن أوقات كتير قوي إحنا بنعمل حاجات خير وبنعملها لوجه الله سبحانه وتعالى، يعني من غير أي رياء ولا نفاق، والحاجات دي بتفضل في ميزاننا وبتفضل يعني في خزائن ربنا، وربنا يعني بيجيبها لنا بقى في حاجة تانية. يعني دايما بتبقى في مصارع سوء كده ربنا بينقذنا منها بلطفه الخفي لوحده.